وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من قناة اويس، بعد غياب طويل. بالرسمي عنا برشا على فيديو يوتيوب. الاولاد، راني ما قصيتش، تلقاو فيديوهاتي الكل على الانستغرام، هذاكم les reels القصار. باهي، في فيديو اليوم باش نحكيو على ماتش تونس واستراليا. ساعة قبل ما نبدا، مبروك للمغرب الفوز على بلجيكا. بالرسمي المغرب بلاد قوية برشا، تبارك الله عليها، قدمت المستوى اللي كنا ما نتوقعوهوش جملة ضد بلجيكا. وراي المغرب الانتصار على بلجيكا ما جابتوش بالساهل وما جابتوش بالزهر. الماتش هذاك تعبت عليه برشا، حضرت له برشا، معناها جوارات physiquement حاضرين، حتى في التركيز حاضرين، كل شيء حاضر. بما نتعمقش برشا في الحديث على المغرب، خلينا نتعداو لتونس والمستوى الفاشل اللي قدمته ضد استراليا. بالرسمي تونس قدمت مستوى فاشل. لو فما فرق كبير ما بين طرح الدنمارك وما بين طرح استراليا. شو باش نوضح حاجه، خاصة في ماتشات ال coupe du monde، فماش منتخب فاشل وما فماش منتخب قوي، فماش منتخب ضعيف. حطها في مخك، راه ما فماش ماتش يجي بالسهل. الماتشوات عندهم قواعدهم. المنتخب الحاضر واللي خدم عليه الماتش هذاك واللي تعب عليه في l'entraînement، باش نعطيك نسبه 100% طرح ليه هو مثال. والله نقول اي واحد قل له هل المغرب تنجم تربح بلجيكا، يقوم يضحك، يقول لي بالطبيعة بلجيكا باش تربح. لا، الكورة عندها قواعدها. المغرب مش بالساهل ربحته الماتش هذاك، تعبت عليه وشقت عليه في l'entraînement. وفي ماتش تونس واستراليا، جلال القادري ما عمل حتى تغيير، كان تغيير بركة في عوض بن سليمان هبط نعيم سليتي، خاطر نعيم سليتي هجوميا اقوى من بن سليمان. بالنسبة لي التغيير في بلاصتو. ما رو باش نوضح حاجة، رو دراجر ماهوش تاع المنتخب التونسي، ماهوش تاع coupe du monde، تاع باش تهبطوا ضد ليبيا، تهبطوا في ماتشات amicales، مش تهبطوا في ماتشات كيف هكاك، خاصة coupe du monde. شفتوا كشريدة كي دخل صنع الفارق. انا ناكد لك 70% ترحى فرنسا دراجر ماهوش باش يلعب، باش يهبطوا وجدي كشريدة. وك الفرص اللي ضيعها محمد دراجر، وك الفرص اللي ضيعها مو صحت عليها ومو عيطت عليها، وك الفرص اللي نرفز بهم التوانسة والعرب بالكل. مرياح تبارك الله عليه، مرياح رجع من الاصابة، رجع لنا بحماس والجرينتا. في ال mi-temps الاول غلط غلطات خايبين شوي، في ال mi-temps الثاني ولينا بيو. بالرسمي عاتي ما عنده مرياح، وحقه وجدي كشريده يدخل من ال première mi-temps هو وهبي الخزري. اما وجدي كشريده سببنا في برشا فرص باهين هو وعصام جبالي. عصام جبالي بالرسمي نعاود ونقول، عصام جبالي joueur مفرقع بلاصته مع تونس، يستحق باش يكون première équipe. تقولي لا الجزيري لا وهبي الخزري، عصام جبالي joueur عنده في مخه وعنده في ساقيه. وفرجاني ساسي كيف كيف، كيف وكيف محمد دراجر، دخل باش يعطل تونس مش باش يقدم الاضافه. فرجاني ساسي ما عمل شيء، قاعد يعطل في وسط تونس، الكورة مع السلها الكبيده نتاعها. وان جلال القادري نتصور راهو عرف غلاطه، له باش يهبط دراجر وله باش يهبط فرجاني ساسي. ان شاء الله يهبط لنا كشريد ويهبط الجوارات اللي تستحق باش تهبط. به الولاد، ما تنسيش باش تفرحنا ب abonné و j'aime، خلينا نوصلوا على قريب بال 400 abonnés، وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. bye.